أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب زين زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين زين زين للناس حب الشهوات من النساء والقناطير المقنطرة من الذهب والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة مقن- والفضة مقنطرة طاموٹا کرے مقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم قل قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله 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 والله بصير بالعباد والله بصير بالعباد. दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها من تحتها من جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد والله بصير بالعباد والله بصير بالعباد والله بصير بالعباد